طرقت باب السماء، وجدت الدروب البيضاء والحمراء، رأيت مروجاً وبراعم خضراء، مشيت رباه كأني أسير فوق طريق من الدماء. هكذا أمة تعيش على وردها الجوري المنسوج من دم أبنائها البررة. سمعت صوتاً يناديني، لكأن الصوت يعرف الواحد منا باسمه وعنوانه وسماته، سماته التي تشبه عبير تراب الوطن. شيء من الشجن يشبهنا ويلازمنا على الدوام. قال: لا تجزعي، لا تجزعي، أنا شهيد من الشهداء. دعاني نتسامر، سألني عن أحوال الوطن، أحوال الأهل والأصدقاء. نعم، نعم يا أنبل بني البشر، كنت لنا الفداء. ضحيت أنت وإخوتك من أجل من تحب، وليحيا الوطن عزيزاً شامخاً فوق ذراه، من أجل إعلاء كلمة الحق في زمن المحن، زمن تآمر العالم فيه علينا. والدنيا كلها تآمرت، وفي النهاية تسقط المؤامرات والمتآمرون، ويسطع الحق كالشمس التي لا تغيب. ولانتزاعنا من وجدنا للوطن، الوطن الرائع المجيد، كانت أحلامك كأحلام الشباب كلهم. بناء بيت من الزهور والحب والحنان. قصصت أمنياتك على الأهل والأصحاب، حلمت بغزالة تشاركك أحلامك، سطرت الكثير من الأحلام، وكتبت دواوين من قصص وأشعار. ثم ناداك الواجب، ناداك وطنك الجريح، فلبيت النداء كمن سبقك من الفرسان. لن ننساكم، لن ننساكم أيها الشهداء، نجوماً تسطع في السماء، تنيرون دروبنا إلى العليا.